نكمل معكم الجزء الثاني من زيارة إكسبو 2020 دبي والتعرف على التقنيات الحديثة المستخدمة. تم تصوير الفيديوهات باستخدام سامسونج زد فولد 3. سنتعرف على التقنيات الحديثة المستخدمة وتم تقديمها في هذا المعرض. سنرى أحدث الابتكارات في مجال الروبوتات والذكاء الاصطناعي. سنتعرف على كيفية استخدام الذكاء الاصطناعي والتقنيات الحديثة الأخرى لجعل العالم مكانا أفضل. في هذا الفيديو سنسلط الضوء على الأقسام الثلاث في معرض الإكسبو 2020 وهي الاستدامة، التنقل، والفرص. معرض إكسبو 2020 دبي هو أول حدث عالمي متكامل تماما يعرض كيف يعيش المستقبل. يمكنك مشاهدة أحدث الابتكارات في مجال التكنولوجيا والترفيه والتنقل والاستدامة. شلالات إكسبو 2020 بالإضافة إلى قبة ساحة الوصل والتحديات التقنية والفنية التي تم تنفيذها. تعتبر هذه الشلالات أحد المواقع الرائعة، وهي واحدة من مناطق الاستراحة التي يرتادها زوار المعرض، وتعتبر مكان للاسترخاء على أنغام الموسيقى في فترة المساء. تم تنفيذ الشلالات من قبل شركة WET ديزاين التي بنت أشهر نوافير العالم مثل النافورة الراقصة في برج خليفة. إليكم أبرز المعلومات عنها. 1. تقع هذه الشلالات بين ساحة الوصل وحديقة اليوبيل. 2. تجمع بين عناصر الماء والأرض والنار. 3. ضم صفائح مائية عملاقة تنحدر على جدران عمودية بارتفاع 13 مترا، تتحول ليلا إلى مياه تتدفق إلى الأعلى متحدية الجاذبية الأرضية. 4. تراوح الموجات الفردية وعددها 153 موجة، ويمكن للزوار السير على قاعدة الشلالات ليروا كيف يختفي الماء عبر الحجارة. 5. تتوسط الشلالات حلقة نارية تنفث ثلثنة ضخمة من اللهب تلون بالأحمر والأخضر والأصفر. تنتج هذه النيران باستخدام الهيدروجين النقي التي لا تنتج أي كربون، انطلاقا من مبادئ الاستدامة. زيارة جناح ألف في منطقة التنقل. تم تصميم الجناح من قبل شركة فوستر وبارتنرز البريطانية المتخصصة في التصميم والهندسة المعمارية. الطبقة الخارجية لهيكل المبنى مصنوعة من الفولاذ المقاوم للصدأ. تبلغ مساحة الجناح 12,000 متر مربع، ويستقبل 2500 زائر في الساعة، ويتم عرض معالم تاريخية تخص التنقل على جدار متعرج بطول 63 مترا. يتميز الجناح بوجود أكبر مصعد للركاب في العالم، والذي ينقل ما يزيد على 160 شخصا في آن واحد، وذلك وجود مسار طوله 330 مترا، ثم جزء منه تحت الأرض والجزء الآخر في الهواء الطلق. وكيف أثر تطور التنقل في التقدم البشري بالإضافة إلى رؤية مستقبل تقنيات التنقل. يبدأ العرض من خلال رحلة عبر الزمان والمكان تبدأ قبل 4500 عام في منطقة صاروخ الحديد الأثرية التي عثر فيها على الخاتم القديم الذي الانشعار إكسبو 2020 دبي. بعدها ندخل إلى أكبر مصعد في العالم لينقلنا إلى بيت الحكمة في بغداد القرن التاسع الميلادي.
يليها مقابلة تماثيل عمالقة التنقل عبر التاريخ الذين تبلغ أطوالهم 9 أمتار، والذين ساعدتنا ابتكاراتهم في ارتياد العالم ومهد الطريق للتقنية التي نستخدمها اليوم. وهذه الشخصية هي الجغرافي أبو عبيد الله البكري الذي عاش في القرن 11 ميلادي، والرحالة ابن بطوطة الذي عاش في القرن 14 ميلادي، والخبير في الملاحة أحمد بن ماجد وعاش في القرن 15 ميلادي. وهم أكثر منا عددا وعتادا. لا أمل بالنجاة سوى بتوجيه السفينة إلى قلب العاصفة علنا نختبئ داخلها، فنحن أمام أمرين أحلاهما موت. في كل عاصفة كنت أخوضها كانت هناك دروس أستفيدها ومعارف أستزيدها، فكلما اشتدت الريح عصفا زادت عزيمتي إصرارا وازداد قلبي بأسا، لهذا لقبت أسد البحار، فأنا أقف كالأسد في وجه الأخطار، لا أهاب الأمواج إذا ماجت ولا أخشى الرياح إذا هاجت. Is full of unknown dangers. These were no ordinary men, and their task was clear. They had to set men free from the fears that bound them. But not even the darkest night can stop the dawn. When we can build upon the stories of our past and share that knowledge with the world. ندخل بعدها في مجالات متعددة، بين هذه المجالات الطيران والخدمات اللوجستية والمدن الذكية، بالإضافة إلى التوسع في علوم الفضاء ومشروع الإمارات لاستكشاف المريخ مسبار الأمل. Welcome to the digital world. I'm Vikram, and I develop artificial intelligence at Smart Dubai. Artificial intelligence, or AI, helps us create and organize knowledge that people might miss. AI enables new ways to work with the world around us. Our physical world and digital world are closely linked together, each changing the other every moment of every day. It goes into everything, from self-driving cars to special effects in movies. AI lets us make smarter decisions. It helps us use new technologies like machine learning. Artificial intelligence pulls in data from billions of smart devices. It's a powerful tool that needs to be managed. It's a big part of my work to make sure AI respects our privacy and protects our well-being as it continues to improve our quality of life. It's up to all of us, you, me, and others,
7.5 billion others to create harmony between people and planet. And we have the chance to work together for the good of all. It's up to us, to you, me, and the 7.5 billion others to create harmony between people and planet. I manage global logistics at DP World here in Dubai, home to one of the world's busiest airports and the most used seaport in the Gulf. Our networks connect friends, families, and businesses more than ever before. We can share what we create and what we need with people on the other side of the planet as easily as we can with our neighbors. Our global networks show us the world in amazing new ways. Our physical and digital worlds are tightly connected, each changing the other every moment of every day. Changes such as access to remote healthcare, news from everywhere, or family farmers serving global markets. Networks like cars and smartphones guiding the movement of people. I keep track of over 90 million containers per year as they move across 50 countries. With people, whether they are tourists, workers, professionals, immigrants, or refugees. As our tightly connected, and we have the chance to work together for the good of all. It's up to us. لازم مسمار الأمل. هذا مكانه وين مسمار الأمل؟ هاي الشاشات الشفافة. تفضل هاي دبي المستقبلية. Counts. Air quality index up by 6%. Health index up by 2.1%. Happiness score unchanged. I don't get it. What's holding on? The harmony indicator is showing how well the city How has can we make it? جناح هيئة كهرباء ومياه دبي. هاي هيئة كهرباء وماء دبي. مرحبا، أنا رناس موظف هيئة كهرباء ومياه دبي. I really like to talk to people. 2, please wear a mask. We are all responsible. في هذا الجناح يتم عرض مشاريع الهيئة الرائدة، وانهى مجمع محمد بن راشد آل مكتوم للطاقة الشمسية التي تعتبر أكبر مجمع للطاقة الشمسية في موقع واحد على مستوى العالم، وستبلغ قدرته الإنتاجية 5000 ميجاوات بحلول عام 2030. مجسم لابن الشراع وهو المنصة الإدارية الرئيسية للمشروع، ويتميز بتصميمه الرائع والسقف الذي يغطيه مساحة واسعة من ألواح الطاقة الشمسية.
وكذلك مشروع الهيدروجين الأخضر الأول من نوعه منطقة الشرق الأوسط وشمال إفريقيا لإنتاج الهيدروجين باستخدام الطاقة الشمسية. يضاف إلى ذلك مشروع المحطة الكهرومائية منطقة حتى، وهي محطة لتوليد الكهرباء بتقنية الضخ والتخزين بقدرة 250 ميجاوات. وتعد هذه المحطة الأولى من نوعها في منطقة الخليج العربي. وكذلك سيكون هناك منطقة سياحية وشلالات حتى المستدامة. بالإضافة إلى إنشاء تلفريك بطول 5.4 كيلومتر لنقل السياح من منطقة سد حتى إلى قمة أم النسور واستغلال المنحدر للسد العلوي واستخدامه كشلال طبيعي. زيارة جناح الاستدامة تيرا ثم تيرا جناح الاستدامة ليكون في أعلى معايير الاعتمادية لمعمارية الاستدامة، وهو عبارة عن قرية أو واحة صغيرة تعتمد على الطبيعة تماما للحصول على المتطلبات الرئيسية للحياة مثل الكهرباء والمياه وسقي المزروعات. يحصل هذا الجناح على الطاقة من الألواح الشمسية من خلال شجرة الطاقة، وعلى المياه من الرطوبة في الجو من خلال شجرة المياه. يتم استخدام 4912 لوح شمسي يغطي المظلة الكبيرة بعرض 130 متر، بالإضافة إلى أشجار الطاقة البالغ عددها 18 شجرة التي تتبع مسار الشمس لتوليد أكبر قدر ممكن من الطاقة، لتساهم في إنتاج 4 جيجا واط في الساعة من الطاقة البديلة سنويا، أي ما يكفي من الكهرباء لشحن أكثر من 900,000 هاتف متحرك. يتم استخدام عدد من أشجار المياه الأنبوبية التي تساعد في الحصول على المياه من رطوبة الهواء. كذلك يقدم الجناح تقنيات ري مبتكرة بما فيها نظام لتدوير المياه الرمادية بهدف تقليص استهلاك المياه في المساحة الخضراء بنسبة 75%. الحديد مستخدمين جناح الفرس تمثل المظلة الشبكية للجناح مجموعة من السحب على ارتفاع 32 متر. يقدم جناح الفرس 3 مسارات متوازية للزوار تركز على الماء والغذاء والطاقة، حيثما اختيار هذه الموارد لأنها تمثل احتياجات الإنسان الأساسية، تشكل جزءا من أهداف التنمية المستدامة التي توضح إمكانية استغلال الفرص على المستوى المحلي من أجل الصالح العالمي. هذه المسارات الثلاثة تم تنفيذ مشاريعها المبتكرة بأقل قدر من الموارد، لكنها أحدثت تغييرا في واقع المجتمعات. المسار الأول ماما الشمس يوضح تجربة فاطمة جمعة حجي من زنجبار التي تعمل كمدربا رئيسية تعلم النساء تركيب الألواح الشمسية وتساعد في توليد طاقة مستدامة حيث يحصل أقل من 4% من السكان على الكهرباء. المسار الثاني صائد الضباب. هنا يتم توضيح تجربة أبي الكروز من بيرو على حل مشكلة نقص المياه عبر صنع شباك الضباب التي تحصد الضباب وتحوله إلى ماء. المسار الثالث مزارع المدن. تعمل مريم الجنيبي من الإمارات في الزراعة العضوية المستدامة وتروج لها ولممارسات الأكل الصحية وتشجع الأفراد على زراعة خضرواتهم.